صباح الخير على كل اللي بيتابعونا النهارده. إيه ده؟ إيه اللي بيجري هناك ده؟ ده فار. ما تقلقوش وما تخافوش، النهارده إن شاء الله هيكون معانا في الحلقة إزاي نقدر نقاوم الفئران. ناس كتيرة بتشتكي من الفئران وبيزعجها جدًا وجود هذا المخلوق داخل البيت، وبيؤرقها وكمان بيعمل حالة من الذعر بالذات مع الأطفال الصغيرين. ما تقلقوش، إن شاء الله النهارده في الحلقة هاقول لكم على بعض الtips اللي هتساعدكم على التخلُّص من الفئران نهائيًا. أول حاجة علشان نقدر نفكّر فيها ونحمي البيت، لازم نفهم البيت اللي إحنا ساكنين فيه ده إيه مضمونه. البيت ده عامل زي عارفين المكعبات بتاعة الولاد الblocks اللي بيلعبوا بيها؟ الحيطان منفّذة على السقف، وبالتالي كل حاجة عندك فراغات، لإن هي مبنية من الdry wall والdry wall ده بيكون طبقتين وبينهم خشب، بيبقى سهل جدًا على الفار إنه يتسلق ويطلع للسقف أو ينزل من السقف من دور لدور. فبالتالي إحنا لازم نعرف المشكلة الأساسية الفئران بتخش منين، وده اللي هنعرفه النهارده. خلّينا نشوف إيه هي الحاجات البسيطة اللي نقدر نحمي بيها البيت من الخارج علشان نمنع دخول الفئران نهائيًا، وكمان نعرف التفاصيل اللي نقدر نقاوم بيها الفئران لو هي موجودة already جوّه البيت وalready إحنا عملنا الprotection المطلوب من الخارج. يالّا نطلع سوا ونشوف إزاي نلاقي الفتحات اللي موجودة في البيت من الخارج ونقفلها ونتعامل معاها إزاي. زي ما حضراتكم شايفين كده، هنا مثلا ده عند مدخل الجراج، وتحديدا الجزء الخاص بالرابر اللي بيقفل اللي بيعمل بروتكشن على الجراج. شايفين الجزء اللي تحت ده؟ الفار فعلا ده مقرقضه، على فكرة ده قرقاضة فار، يعني هو قدر يفتح لنفسه الفتحة دي، وبالتالي في مكان زي ما انتم شايفين بين الريل الحديد بتاع الجراج وبين القرقاضة دي، ودخل منها للجراج. دي اول حاجه لازم تخلي بالك منها. اذا تقدري تجيبي الفوم وتقفليه، في حاجه اسمها expanding فوم، وده سهل جدا تلاقيه ده في هوم ديبو او وول مارت او حتى كنديان تاير، او تقدري تجيبيه كمان للناس اللي ما بتحبش تتسوق من امازون، وترشيه وتقفلي الجزء ده as a first protection for your garage. زي ما انت شايفه كده الفانس اللي موجوده في الحيطه الخارجيه، سواء كانت عاليه او مدفونة زي دي. شايفة ازاي الفانس دي سهل جدا لو ما كانش عليها مش او بمعنى اصح سكرين، بسهولة جدا الفار ممكن يخش منها ويخش ويسرح بقى على البيت. فبالتالي هقولك على حاجة بسيطة جدا تقدري تشتريها وتركبيها، ولو مش قادرة تركبيها تقدري تشوفي اي هاندي مان يساعدك في تركيبها عشان تحمي الجزء ده من ان الفار يخش منها، سبيشالي الفنس اللي بتكون قريبة جدا من الارضية بسهولة خالص يخش منها الفار. شايفة حضرتك ده مثلا، ده شكل من اشكال الاكسباندينج فوم بعد ما اتقفل حوالين البايب اللي داخله على البيزمنت تحت. شايفين معمول ازاي؟ فبالتالي اتعمل بروتكشن. وتأكدي دايما ان المش متركبة في كل البايبس اللي خارجة دي، حتى لو كانت هيت، لانه بيخش وممكن يتحشر جوه ويموت ويعمل لك ريحة مش كويسة خالص جوه البيت. فخلي بالك دايما من اي فتحات لازم تكون موجودة، وتأكدي تماما انك استخدمتي الاكسباندينج فوم. في ناس كتير بتستخدم الجهاز ده، مش عارفة اصوره قوي. الجهاز ده بيتحط في الباك يارد والفرونت يارد، بيعمل نوع من الذبذبات اللي بتخلي الفئران تمشي او تهرب بعيد، لكن تجربتي الشخصية معاه ما كانتش ليها اي 30 لازمة بصراحة. زي ما شفتم كده الحاجات اللي انا وريتها لكم بعد ما طلعنا بره، الاماكن اللي موجودة واللي سهل جدًا على الفار إن هو يخشها. على فكرة أنا عايزة أفهّمكم إن عارفين الcoins ال25 سنت هي بالضبط حجم الفتحة اللي مطلوب يخش منها الفار، أو اللي بيسهل على إن الفار يدخل منها. شوفوا كده ال25 سنت مساحتها قد إيه أو حجمها قد إيه. الفتحة دي لو موجودة عندِك في الجدار الخارجي أو موجودة في الجزء الخارجي من البيت، فسهل جدًا على الفار إن هو يدخل منها للبيت وينتقل من دور إلى آخر إلى آخر. بالنسبة للجزء الخاص والداخلي بالبيت،
خلّي بالِك ومهم جدًا إن أنتِ دايمًا تتخلّصي من بقايا الأكل، يعني في بعض الستات بتحط دايمًا تحت السِنك بتاع الحوض عارفين المكان اللي بيكون فيه الحوض بتاع المطبخ، بيكون فيه زي cabinet فيها المواسير بتاعة السِنك ده، المكان ده عادةً كتير جدًا من السيدات بيحتفظوا ببقايا الأكل جوّه الباسكت بتاعة الgarbage وبالذات الgreen bin. خلّي بالِك إنِّك لازم تقفليها كل يوم وتطلّعيها برّه تتخلّصي منها من الجراج، أو تحطيها في الجراج بمعنى أصح وتتخلّصي منها نهائيًا. حاولي دايمًا تشيلي الأكل، لإن الفار بيهتم جدًا بالمكان الدافي واللي فيه أكل علشان يقعد ويستمزّج. خلّي بالِك كمان إن الفئران عادةً بتحب تعيش في كذا مكان جوّه البيت، أولهم ورا البوتاجاز، تانيهم ورا التلاجة، وتالتهم تحت الcabinet بتاعة الحوض اللي موجود في المطبخ. خلّي بالِك من ال3 أماكن دول، لإن هم دول الأماكن اللي بيحب الفار يقعد فيهم، لإنه بيسهل بالليل لمّا الناس تخش وتنام يطلع ويخش directly على البِن بتاعة الزبالة اللي فيها بقايا الأكل وياكل ويرجع يقعد ويستخبى تاني. فخلّي بالِك من ال3 أماكن دول. نيجي بقى على الlaundry area وتحديدًا عند الdryer. الdryer طبعًا أنتم عارفين إنه متوصّل حاجة زي كده ماسورة، الماسورة دي هي اللي بتطلّع الheat لمّا بتشغّلي الdryer وبتخرّجه برّه على الvent الخارجية اللي موجودة وattached بالحيطة الخارجية. فخلّي بالِك دايمًا إن الوصلة دي في بعض الأحيان بتكون loose، فلو دخّل الفار من الvent هيمشي في الماسورة المدفونة جوّه حيطة سقف البدروم ويعدّي منها ويوصل على الdryer وبالتالي يخش بسهولة جدًا على البيت. الجراج، مهم جدًا تعملي protection للجراج أو بالذات لو كان عندِك الentrance بتاع الجراج من جوّه البيت. الأولاد الصغيّرين ممكن كتير بيفتحوا الباب الداخلي اللي بيطلّعِك على الجراج من جوّه البيت ما بياخدوش بالهم إن هم بيسيبوه لفترة مفتوح، فلو في فعلًا فار موجود في الجراج هيخش بسهولة جوّه البيت. وكمان باب الباك يارد كتير أثناء فترة الصيف الأولاد بينسوا يقفلوا باب الباك يارد لما بيفتحوه يلعبوا في الباك يارد، ولو ما كانش عليه سكرين بسهولة جدا الفار يخش جوه البيت من الباك يارد. باب الشقة أو باب البيت هو برضه من أحد الأماكن الأساسية اللي بيخش منها الفار وبسهولة جدًا يقدر يخش جوّه البيت، لإنه ممكن الولاد خارجين بيلعبوا فاتحين الباب نسيوه وما حدش خد باله، في ثانية واحدة الفار دخل واستخبى في أي مكان وحضرتِك ما حسيتيش بيه وفوجئتِ بيه بعد كده متلبس وقبضتِ عليه. تخيلي بقى لو الفار موجود وعايزة تصطاديه، إيه هي الtips اللي المهم أوي، أوي إن أنتِ تخلّي بالِك منها؟ في حاجات كتيرة موجودة في السوق، وتحديدًا مصايد الفيران، الحاجات اللي هي زي لزقات صغيرة أو اللزقات الكبيرة اللي بيكون موجود عليها أو مكتوب عليها إن هي ممكن تلزق snake كمان، وفي كمان المصيدة بتاعة توم وجيري، فاكرينها؟ المصيدة اللي كنا بنتفرج عليها بتاعة توم وجيري، دي أحسن مصيدة ممكن تستخدميها لاصطياد الفئران. كان عندي client والclient كانت دايمًا بتشتكي من إن الفار ما بيلزقش في اللزقات اللي هي جايباها، وكان بياكل كانت حاطة اللزقات دي حوالين كانت حاطة اللزقات دي حوالين البوتاجاز، وكمان تحت في الcabinet اللي تحت السينك اللي موجود في المطبخ، وكمان ورا التلاجة، وكان ابن اللذينة ذكي جدًا، كان بيخش ياكل الجبنة من نُص اللزقة وممكن تلاقيه اتكعبل شوية بس عرف يطلع تاني، فالfeedback ما كانش عليها قد كده، يعني ما كانتش مشجعة أوي لإن ما كانش ليها قوة كبيرة علشان تلزق جوّه الفار، لكن الناس اللي استخدمت المصايد أو بمعنى أصح اللزقات الكبيرة بتاعة الsnakes فعلًا لزق فيها الفار. كمان في بعض الناس اللي بتقوم بالاستعانة بشركات متخصصة لمقاومة الفيران كنوع من البروتكشن، واللي بيتراوح سعرها من 300 ل 600 دولار تقريبا، واللي بتحط في صندوق فيه دواء معين بيموت الفيران دي وبيديكي ضمان بيوصل من 6 شهور لسنة تقريبا. أتمنى يكون الفيديو عجبكم، ما تنسوش تعملوا سبسكرايب في القناة عشان يوصلكم كل جديد.